السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كي درتو؟ مبروك عواشركم. اليوم من التحضيرات الرمضانيه غادي نقدم لكم العسل سنيده. انا دائما كل عام كندير غير العسل سنيده، لان ديال القلب ما تنديروش، تندير سنيده وزوين. هو للمعسلات كاملين، بالنسبه للشباكيه، بالنسبه للبريوات، بالنسبه اي عسل هي هذه اللي تندير. بالنسبه لهذا العسل 2 كيلو سنيده. هنا ليمونه قطعتها طرونش، وحامضه طرونش، حامضه وحده وليمونه وحده، وطرو ديال الماء. وهنا القرفه. القرفه ما كنديرهاش دابا، القرفه حتى كنطفي البوطه عاد تنلوح 2 عويدات ديال القرفه باش تنسم لي. ما كنديرهاش انا كاع بالمنسمات، غير بالقرفه. بالنسبه للسنيده كندير اول حاجه سنيده. كنكبوا الماء، يطرو د الماء. 2 كيلو ديال سنيده. كندير الحامض والليمون طرونش. وباش نعرفوا العسل وجدات حتى يولي هاد الليمون كله يولي احمر بزاف مداير حتى يطيب، وغادي نوريكم باش تعرفوا العسل ديالكم بانه طاب. هانتوما كنديروا الحامض، وغادي نسدو عليه. دابا ما نديروش القرفه، غادي نخلط بعدا. تنخلط هاد الخليط مزيان ديال سميتو، ندوب هاد السنيده، نخلطها مزيان حتى تذوب في الماء، عاد نديرها فوق البوطه، نخلطها مزيان حتى تذوب مزيان. وغادي نسد كوكوط، غادي نسدها 30 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. اللي بغى اللي سد كوكوط يدير من 30 دقيقه حتى ل 35. اللي بغى يديرها في طاوه عاديه ما يسدش. بالنسبه بغى يديرها غير في كوكوط وما يسدش الغطايه، نص ساعه ونص. غادي يخليها ساعه ونص وهي كطيب، والنار مهيله تكون، العافيه مهيله، ما تجهدوش. العافيه على العسل ديالكم، عمركم ما تجهدوا. غادي نخلط مزيان، تذوب مزيان هاد السنيده، وغادي نديرها فوق العافيه. انا غادي نسد عليها كوكوط، غادي نديرها من 30 حتى ل 35. وبالنسبه اللي ما غاديش يسد كوكوط يخليها ساعه ونص، وهي كتطيب والعافيه مهيله. من غادي تطفيو العافيه النار، غادي تحلوا الكوكوط ديالكم وتشوفوا العسل، وغادي ترميو وغادي تلوحوا 2 ديال هادو ديال القرفه. انا ما كنس ما تندير فيها لا اتاي لا حتى حاجه، وانتم غادي تشوفوا العسل ديالي كي كيجي. بالنسبه للعسل البنات، هانتوما ها هو دابا حيدته من فوق العافيه. هانتوما شتو اللون كي داير، شوف هانتوما بلا اتاي بلا حتى حاجه. هانتوما شتو، والقرفه عواد حتى طفيت العافيه، طفيت النار، عاد رميتهم. ها هما شتو هانتوما القرفه، شتو القرفه. غنوريكم هذا الليمون كيتعسل. نقلبو مع شاده البورطابل بيد وتنصور. هانتوما شتو كي كيولي الليمون معسل. شتو هانتوما نوريكم الحامض، الليمون هذا. هانتوما شتو الحامض، شتو كيولي كحل. القشره ديالو كتعسل مزيان.
كتعسل القشره، كتولي معسله، تما كتعرفوا بانه طاب. والعسل باش تعرفوه طاب، ها نتوما كديروا خيط، ها نتوما كديروا هكا كيمشي خيط، شفتوا هانتوما، وحتى يبرد وغادي نديرو في القراعي، وغادي نشوفوه في القرعه، وغادي نحطوه حتى في سميتو لحقاش دابا عاد حيدتو من فوق العافيه مازال سخون. هذا هو العسل ديال سنيده، وزوين العسل. بالنسبه للعسل سنيده راه ماشي هو ديال القلب، العسل سنيده احسن من القلب. بالنسبه للعسل هانتوما شوفي كيجي، هانتوما شوفوا الكثافه ديالو، هانتوما شفتوا، هانتوما هانتوما شفتوا كي تيجي هائل. هانتوما شفتوا من تشوفوه تيهبط خط، هانتوما. وبالنسبه للليمون هذا الحامض، هانتوما شوف شفتوا كي ولا داير الحامض، وهذا الليمون، هانتوما هذا الليمون شفتوا كي ولا من تشوفوه ولا محمر بزاف من لهنا صافي عرفوا العسل ديالكم راه وجدات. وهذه القرفه خلاص اللي حيدت. شكرا البنات، وتابوناو باش دائما يوصلكم الجديد. وشكرا بزاف، وعواشركم مبروكه.